ايوا السريعة كتحشمي زعما نتيا. ايوا يا لالا ويا لالا، ما كيصحبناش راكي كتحشمي وكتمرقي. قالت لك مشات خرجت هي وديك القدوري، مشاو شراو شي بلاكار ديال الصبابط. بغيت غير نعرف داك الصبابط لمن غيقد، داك البلاكار اللي شريته لمن غادي يقد. قالت لك لا حقا عندنا كارثة في الدار، عندنا مشكل وخصني نحل المشكل، ما نبقاش داك المشكل، مشكل كبير. وهي سارحه معنا العجلة، وهي سارحه العجلة، مشكل ما مشكل. والعنوان كذلك فيه عندنا مشكل كبير وخصنا نفكوا هذا المشكل. بالتالي المشكل هو ديال الصبابط. قالت لك عندنا معرمين بزاف الصبابط، وانا جامعه صبابطي غير فواحد الشاكوش، وداك النهار دارت العاقه فيديو واحد الكارثة كانت موراها، وتما قالت لك مني داك الكارثة موراها ديال الصبابط تما صافي قررت نخرج ناخذ بلاكار. مني جابت بلاكار الصبابط، هذاك البلاكار ما يقد حتى واحد، ما يقدوش واحد، ما يقدوش، ما يقدش. ايوا دايرة طويل، فيلم طويل، فيديو طويل عريض باش تجيب لنا بلاكار والهضره وال commentaire، العنوان الفيديو ومشكل ما مشكل كبير، وانا غادي نمشي دابا نحل هذا المشكل. يا صراحة يا السريعة وطالقه معنا العجلة صراحة، وحنا هي حالين فهمنا اش المشكل، شنو هو، اش من مشكل. عرفتي حنا عندنا الفضول، حب استطلاع. ايوا الفضول كنتسناو شنو هو المشكل. في قالت لك حقا عندنا الصبابط، مشكلة ديال الصبابط يا ودي السريعة يا ودي. ايوا المشكل مشات هي وقدوري شراو الصباط، بلاكار الصباط جابوه للدار. كتعاود لنا المشكل اللي وقع لها. ايوا سيدي قال لك المشكل اللي وقع لهم هو ركبوا في الطاكسي، grand taxi، وقالت لك اللور تيكونوا فيه جوج الناس ولا ما ثلاثة، وهي جلست حداهم وغير رجال. قالت لك جا اللحم على اللحم، يعني ملاصقين، يعني الجنب على جنب، هي وشي راجل معايا، هي امراة محصنة وامراة محترمه الزوج ديالها وامراة متقيه الله. ما بغاش قالت لك تجلس هكاك جنبها لاصق على جنب الراجل. ناضت قالت لك هبطت وجلست قفازيه هكا في الارض ديال الطاكسي. قالت لها مالك اختي، مالك شنو واقع شي حاجة؟ قالت له لا لا انا كيعجبني هكا صافي، لا لا صافي صافي هكا. هاي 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 على السريع، ما كيسحبناش راكي امراة محصنة. ايوا ملي كنتي كتقولي لنا عندي في الغوز، عندي في الغاز، انتي عندك الغابة، شنو هذيك؟ وقيلا بدا كيقول ايه واش مع تيقول السيد اللي كانت جالسة حداه ونزلت الارض قفزت، يبدا يقول واقيلا هذه اللي كانت تقول عندها غوز، ايه هي هذه. واحشم يقول لك راني نشوف واش عندك في الغوز ولا كي داير. هذه اللي كان عندها في الغوز، هذه اللي قالت لك راه بكريشه كيشارجيني، هي هادي. ودابا درتي فيها زعما كي الشريفة العفيفة، زعما جاية كتحكي لنا حقا جا جنبي على جنبو، انا ما بغيتش نلصق فيه. هاي هاي على محصن. علاش كتعاودي لنا ديك القصة وداك؟ وملي كنت كتركبي مع الرجال كيوصلوك للدار الشيط على حبابك، دابا جاية كتعاودي لنا القصة ديالك ديال الكذوب، زعما راني انايا محصنة وسمعوا شوفوا اش درت، شوفوا اشنو درت انا باش ما نبقاش لاصقه مع الراجل. جلست الارض، جلست الارض. قالت لك هي وما قدوري مسكينه قدوري، بغيت نعرف هذيك القدوري واش ما عندك راجل، ما عندك ولاد، ما عندك ولي دار، وما فهمتش لاصقه فيهم. واش هذا كله دل؟ هذا راه سميتو الدل، هذا هذه راه العبودية، كتعبديهم، كتعبدي السريعة والعاقه. ما ولادك ما تيقول لك جي صوبي لنا، ما عندك دار، ما عندك الراجل. بعدا فين هو الراجل؟ هو الاول. فين هو الراجل اللي غيقول لك هاد المراة هادي سامحه في ولادها وسامحه في دارها وغاديه مقابله ليا العاقه والشيط على حبابها؟ واحد المراة موسخه، واحد المراة ملوثة، واحد المراة عديمه الانسانية والضمير. بعدا جالسين في هاد الحفلة. شوفي يا اختي يا بنتي، انتي غير بلاتي الشوكة د امك راه غضربك ديال السخط، راه ضرباتك، جالسة كتمعني على امك. موتي موتي يا المسيميمه، ايوا غتموتي انتي ان شاء الله. جالسة كديري على امك، والله يخلي لنا لبنى زعما يا اختي والو، كحال قلبك من جهة امك. ما بقيتيش وليتي كضربي المعنى، وليتي كتحشي المعنى، وليتي كتغني عليها، وليتي سبحان الله العظيم. المهم اخوتي نرجعوا للسريعه اللي جات لك المراة المحصنه. داك الفيديو بقيت كنشوف كنضحك، وجات كتورينا وشنو وقع في الطاكسي، وانا ما يمكنليش الراجل جنبي على جنبو لاصقين. قالت لك لاصقين هكا، قالت لك لاصقين. جا جنبي على جنبه، ما قدرت. قالت لك وجلست الارض. المراة المحصنه، المراة اللي كتحترم الزوج ديالها، المراة اللي كتحترم الغيبة الزوج ديالها. انت كنتي كتطلعي في الفيديوهات ولايفات وتقولي عندي في الغوص انا بكريشه كيشارجيني، سولو على المناطق الحساسة ديالي. ومني قلتي بكريشه كيبغي يمارس من الخلف، اشنو هذا دابا؟ جاية كتورينا حقا ما كنبغي جنبي على جنب، وانت راه درتي ما اكثر، وانت راه قلتي ما اكثر. بقى غير جنبك على جنب وما شافكم حد، جنبك على جنبو في طاكسي، même pas 10 دقائق، 5 دقائق، ربع ساعة غتوصلي لدارك. الا كان راجل محترم وانت محترمتي راسك راه ما غيقيسك ما يحاديك. اولا ندير شي حاجة بين الصاكي، نفرق بيني وبينه، نحشي الصاك في ديك الجهة، ها ونحترم راسي ونجلس. راه الا احترمتي راسك راه ما كاينش اللي حاديك. وانت خرجتي في الفيديوهات عندي في الغاز كيشارجيني، كيسولوا على المناطق بالنقاوه ديالي، هادشي كله اللي قلتي. ودابا جاية كتورينا المراة الشريفة العفيفة وخارجين. بغيت غير نعرف الراجل عاد تحكم، مازال ما كملش حتى اسبوع، نتوما خارجين بالحنه وبالزغارت وبالموسيقى، اليوم خارجين بالشطيح والرديح وكتغنيو بحال داك الراجل. ما فهمتش علاش كتمثلوا علينا ملي كتبغوا تمشيو للمحكمة وملي كيتحكم كتبقاو كتدمعوا غير العاقه. ما انت عمرنا ما شفناك بكيتي، ما عمرنا شفناك بكيتي، كتبكي غير على راسك. نهار كتوقع لك مشكلة، عندك استدعاء ولا عندك شكاية ولا عندك مقابله ولا جلسه، كتكوني كتبكي وكتنحطي وكديري داك التمثيل، غير تمثيل باش تطلعي فيديو، راه ما كاين حتى شي حاجة، تمثيل في تمثيل في تمثيل. اما انت راه ما كيهمك والو. ديك النهار قلتي خصني نوض نخدم على راسي ونخدم على ولدي بنتي وندير المستقبل. هادشي اللي كاين اخوتي. بالنسبة هاد الشيط على حبابها راه غير كتمثل علينا، تمثيل في تمثيل. اليوم فيديو كي قلت لكم طويل عريض، حقا باش نجيب البلاكار، وبلاكار ما قاتل حتى شي حد، وهي صالحه معنا العجلة وهي جالسة غادية طي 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 طي، حقا صبابط افين غنجمعوهم افين غنديروهم، وهو كتقولنا مشكل كبير. المشكل الفيديو كله هو عندها مشكل، فيديو كامل مشكل. جات حتى التالي ديال la vidéo عاد قالت لنا راه شريت بلاكار، جيت ناخذ بلاكار. ايوا داك البلاكار بدا اصلا ما يقدر حتى العاقه ما يقدهاش، انت ما يقدكش، انت جامعه حوايجك قلتي غتمشي للحبس، صافي ديك حوايجك تيجي مع الحبس حيدتيهم، ما بقيتيش غتعتقل. اما حوايج الزنزال حيدتيهم صافي ما بقاش الزنزال. يا ودي السريعة زعما انت اللي بغى يدير فيك راسو، حتى حنا راه حمق، حتى حنا الحمقين اللي دايرين فيك راسك، والله العظيم حتى حنا خاصنا العقل اللي حنا متبعين التخربيق ديالك. ايوا واش غنقول لكم اخوتي، الله يعطيها عقل. هنا غنسالي la vidéo تاع الفيديو الجاي، والسلام عليكم. اما بالنسبة للعاقه كنتمنى ما تبقاش تضرب معاني على امها، دوك المعاني كضرب على امك راه السخط مازال غادي يجي اكثر من السخط يعطاتك. عطي لامك باتساع، عطي لامك بالاتساع، مسخوطه، عطي لامك بالاتساع، راه الشوكة ديال السخط راه صعيبة بزاف. والسلام عليكم ورحمة الله.